بلادي حيث الحدود وعصافير، لا تنتهي الحدود بين وجهي ووجهك. في بلادي حيث الزهر يشق الصخرة يسحقني الحرمان، في بلادي حيث البلابل على الشبابيك والسماء على شفير الأرض، بيني وبينك غربة الظل عن الجسد. في وقت من الأوقات لم يكن أحد، كان الهواء يتنفس من الأغصان والماء يترك الدنيا وراءه، كانت الأصوات والأشكال أركانا للحلم ولم يكن أحد، لم يكن أحد إلا وله أجنحة، وما كان لزوم للتخفي ولا للحب ولا للقتل، كان الجميع ولم يكن أحد. أحد لم يكن كاسئا، كانت الأم فوق الجميع. هل أمي يا لينتي وقاسيتي، يا وجه وجوه المرأة الواحدة، يا خرافة هزياني، يا سلطانة الخيال وفريسته، يا مسابقة الشعور والعدد، هلمي إلى الثواني المختلجة نسرق ما ليس لأحد سوانا. اسألني يا الله ماذا تريد أن تعرف، أنا أقول لك كل اللعنات تمحوها أعجوبة اللقاء، وجمر عينيك يا حبيبتي يعانق شياطيني، تنزلينني إلى ما وراء الماء وتصعدينني أعلى من الحرية. ما العمل بالصمت؟ أي حقيقة يكتشف الصغاء في الصمت؟ ما العمل بالصمت؟ ترى لو سكتنا قليلا. غيوم يا غيوم، جسدي يمشي وراءك، يمشي أمامك، يتوارى فيك. غيوم يا غيوم، بارك الملعون السائر حتى النهاية، باركيني علميني فرح الزواج. ذات الجانحة إليك، الراكنة إليك، لا تطلب أن تولد من جديد ذاتا أبدية، بل أن تمضي هذه اللحظة هنيئة كالنوم البسيط. وهذا اليوم بلا جروح، كالراحة المستحقة، حتى يجيء الموت حين يجيء أخف من هواء الحرية. فكما أن الموت هو خيال الحياة، كذلك الحب هو خيال الموت، إلى أن يسكت العصفور.